الأعمال تطاولت عليك يد البغي بالأمس في مكان كان هو مسقط رأسي، فأنت ارتقيت وأنا حملت فأسي لأدق الأرض وأهيئ نفسي. وفي ليلة كانت من ليالي الأنس سمعت صوتا أذهب عني حزني ويأسي. عماري عماري أطل بحلة أنعشت نفسي، قالت ركوا من اغتالني فهو في الجحيم وأنا في الفردوس. أليس دمي تفوح منه رائحة المسك؟ عانقني ضمني باللمس والهمس، سألني أتريد أن تحيا مثلي؟ أذكر الله حين تصبح وحين تمسي. عماري عماري أسري به في السماء وأنا على الأرض أمشي بذكر الله أحيي نفسي.